صباح الخير. مرق معي فيديو على مواقع التواصل الاجتماعي لصبية مصرية كانت موجودة عندنا بلبنان بالحقيقة، وصار معها إشكالية كبيرة من شان موضوع الحرامي. بتقولوا لي أي حرامي؟ أنا تابعت الفيديو تبعها، بس حقول لكم شو اللي صار. صبية مصرية بتضطر على المشترك الكهرباء، المشترك اللي معها ما بيشتغل، بتنزل على محل بلبنان ببيع قطع كهربائية، بتقول له صباح الخير حضرتك لو سمحت أنا عاوزة مشترك. قال لها إيش بدك تشتركي؟ قالت لا اشترك بايه؟ انا عاوزه مشترك كهرباء. قال لها لا يا مدام، لا نحن هون بنبيع قطع بس، اشتراك الكهرباء بدك تفتشي وين في مولدات بيعملوا لك اشتراك. قالت له لا انا عاوزه مشترك كهرباء عشان الشاحن. قال لها لا عنا شحن هون ولا عنا اشتراكات كهرباء، نحن بس بنبيع قطع غيار. قالت له انا فاهمه. فتحت الصورة على جوجل وبتطلع له صوره مشترك. قال لها بدك من هيدا، ما تقولي بدك حرامي. قالت له انا قلت لك عاوزه حرامي؟ قال لها لا هيدا عنا اسمه حرامي. قالت له حرامي حرامي بدي اياه مشان الشحن. قال لها قصدك على الشرجير. قالت له ماشي حرامي ولا الشرجير؟ قال لها اسمه عنا فيش حرامي. اخذت فيش الحرامي وبعدين تصرفت هي عملت له فيش وتشبيه.